للفريق. 4 اكتوبر 1920، شو يقول لك سام؟ عملت العام تو على ال croisé. ونادي الفريق عمل 89 سنة في تاريخه. عيد ميلاده مع العيد ميلاد تاع ال croisé نتاعي. احسن victoire بالنسبة للنادي الافريقي سيروان معناتها مع عيد ميلاده اليوم. في بالش ولا؟ عيد ميلاد شكون؟ عيد ميلاد النادي الافريقي. ما عيد ميلاد الافريقي. تتك. هي كما يحكوا فيها معناها rien de deux sans trois ولا شنو هذيك، احنا باش نكذبوا معناها صحيح يدخلوا هما favoris علينا باش يهزوا ال coupe، احنا معناها باش نلعبوا بكل حظوظنا وان شاء الله ال coupe باش تكون من نصيبنا ان شاء الله.